السلام عليكم الاخوان، وحده كلشي مزيان، كلشي بخير. ايوا في الحقيقة ما عنديش انا ما عندي حتى الجهد باش ندوي ولا باش نهضر. هي النعاس، وباش تعرف انه مدقدق هي النعاس، وعاد يلا فايق من النعاس، عاد يلا فايق من النعاس، يعني انا فايق باقي مع ديك 9:30 هيداك ولا 10، ودابا فيا النعاس. المهم هاد الحلقة كيما الموسم الاولاني، الحلقة ديال extra تصاور اللي كنت ما دوزتهمش في الفيديوهات. دابا كما كتعرفوا الحلقة extra، من بعد كنوقف واحد سيمانه ولا المهم الوقت اللي غنحتاج باش نبدا في ال saison اللي موراها. بعد كنبدا عاود ال saison اللي موراها العام الثاني. دابا نبداو في شهر العام ديال 2017 حتى اليوم، يعني ال saison الثالثة. كما قلت لكم غنوقف واحد سيمانه ولا جوج سيمانات باش نعدل الامور ديالي ونقادهم. المهم بلا ما نطول عليكم نشوفوا التصاور اللي ما كنتش دوزتهم ولا ما جابتش الفرصة باش ندوزهم. المهم نبداو بالتصويره الاولى. هادي في ديك الايام ديال ال sixième، هادي ما عقلتش فوقاش، شهر 11 نقول لك شهر 11 نقول لك شهر 1، ما عقلتش بالضبط. وهاد الحركة هادي هي كانت واحد الدرس في الفيزياء، الدرس ديال لابلاس واقيلا، ولا كنت باقي عاقل، ديال هاد السهم كيمشي الفوق وهذا هكا وهذا كتدخل لعند ولا الطورنوفيس، الدوران ديال الطورنوفيس. هاد الدرس كنا قريناه مع الاستاذ ديال ال physique، بلا ما نقول الاسم ديالو راكم عارفين، déjà كنت دوزتو في ال saison الاولاني ديال الشرح ديال الاساتذة. شنو كاين عاود؟ هاد ال casque هادو اللي لابسين كنعطيهم لواحد ولد حبيبي، قال لي المرة الاولى ملي طلعت لنا اسبانيا قال لي راه ما خدامينش، راه ما عنديش cargador ديالهم، هاهم تما كلف بيهم ولا بغيتيهم هزهم، دبر لهم غير cargador ديالهم وضربوا معايا. نقول لك ضربوا معايا في الشهر العام 2016 في ال sixième ال bac، والعام الاولاني ديالي في l'ISTA كنت نعمل الدبلوم. شنو كاين عاود؟ دوزو تصويره اخرى، هادي ما عقلتش فوقاش كذا. المهم تصور انايا ولا بقيت عاقل راه نقول لكم فوقاش. هادي كنظن في الصيف اللي قبل ما ندخل البكالوريا، قبل العام ديال البكالوريا، الدخول المدرسي ديال الباك. باقي عاقل هادو. كنت شريت هاد السروال هذا من اسبانيا من هنايا، وهادو كنت شريتهم من المغرب، وانما لبستهم اول مرة لبستهم هنايا في اسبانيا، ونهار رجعت للمغرب رجعت بيهم. كانوا تيقولوا لي شحال باش شريتيهم ومنين شريتيهم. كانت ديك الوقت كانت بحال موضة خرجت، كنت نقول لهم راه شريتهم من اسبانيا، كانت تقاموا عليا ب 80 اورو. وفعلا كنت جيت انا لواحد الحانوت هنايا، قلبت على كيسواو الاثمنه ديالهم ولقيتهم ساويين شي كدو 80 واقيلا شي 83 ولا 84. المهم زوج تصويره اخرى نكبروها هكا. هادي في الصيف ولا بقيت عاقل في شهر 5، هادي قبل الجهوي 100%. عاود كذلك هاد قبل الجهوي ولا من بعد الجهوي؟ لا هادي من بعد الجهوي، هادي في الدخول المدرسي نقول لك في الصيف. المهم قبل الدخول المدرسي ديال الباك. هاد الصباط هادو، هاد الماركة ديال الصبابط كانوا خرجوا موضة في واحد الوقت، كانوا داروا boom، هما مريحين في المشية ديالهم مريح. هاد السروال عاود كذلك كانوا خرجوا موضة، باقي عاقل. هاد السروال كان قال لي هذا كنت شريته حتى هو من هنا من اسبانيا، كان قال لي عماد صاحبي اللي دوزته في ال saison الاولى. ودابا راه نقول لكم الاسماء، راه عارف اللي متبع الحلقات وهذا راه عارفين. هاد السروال كان قال لي منين شريتيه راه عجب لي بغيت ليه بحال. نقول لكم les détails ديال ال détails، شي نقاط اللي بنادم عادي بنادم دابا بحال نقولوا عماد مثلا في هذا الديكور هذا وما يعقلش على هذا السؤال اللي قال لي، ولكن انا بقيت عاقل. الحاجة اللي كتماركيني في خاطري كتبقى لي عندي في الراس. هذه كنا خارجين باقي عاقل عليها، هذه مع الباب ديال كنا خارجين انا والوالدة والوالد، ما عرفتش فين كنا مشينا، كنا خرجنا واقيلا نفرو ولا هذه في العيد، هذه كنظن في العيد الكبير، العيد الكبير ديال 2006. هذه حتى هي في الصيف ديال 2016، ولكن اللي باقي نقولوا عندي في هاد التشاج هي هاد الجاكيطه هذه كنعطيها لي خاي ملي طلعت لعندو لهنا اسبانيا كنعطيها لي المرة الاولى اولا كنخليها لي في المغرب ما عقلتش. وغير هاد الجاكيطه هذه درت لي بزاف ديال الاسئلة فوقاش دخلت فوقاش خرجت لاسبانيا، عشان كثرت الفيزا كنت كل مرة كنمشي ونطلع نمشي ونجي نمشي واجي، ما بقيتش عاقل بالضبط. دابا بحال الفيديوهات الحلقات اللي دازوا اللي تنقول لكم فوقاش مشيت، ديك نقولوا النقط ولا السفريات اللي باقي عاقل عليهم مزيان. ولكن راه كاين بين سفرية وسفريه كاين واحد سفرية اخرى كندير شي شهادة طبية ديال 3 ايام كنلصقها مع السبت والحد كنطلع. وهذه كنت مصور هنايا مع واحد العائل سميتو ايوب. المهم هاد التصويره كنت قطعتها مع انايا ايوب. هذه في واحد القن، واحد الشوكة في واحد الشارع. en face ديالي انا فين جالس، هي فين واحد التصويره كنت صورتها مع الدراري ديال الحومه في العيد ديال 2015، كنا كنشوفوا تما الريوس. وفي هذه البلاصة en face ديالي الشارع فين وقفت الاستاذه، هذيك الاستاذة وقفت لها العربة، هذيك نقولوا العربة الشطره ديالها وقفت لها في العقبة ما بغاتش ترانكا. ومن تما كندوزو نيشان نعاود للمدرسه. راه هاد البلايص غا تما في الحومه هادي في الكورنيش. خويا انس حمزة، عندي بزاف التصاور مع حمزة في الحقيقه، مع العلم انه انا صاحبي اللي عندي confiance معاه بزاف هو احمد ماشي حمزه، ولكن ما عرفتش عندي تصاور معاه بزاف مع حمزة. هادي في الكورنيش كان صافي بدا كيخوى الحال، كما كتشوفوا هنا كان بدا كيبرد شوية الحال، ديك شهر 9 وقيله. هادي في الصيف، هادي حمزة وحميد. المهم بلا ما نقول لكم عاود شكون هما، عاود الكاسيطه. هاد المحل هذا فين كنا مشينا عند واحد البلاصة سميتها سناك ديال رشيد بوكادي. رشيد بوكادي معروف في الحسيمه، الناس ديال الداخل كيجيو الحسيمه فين غيمشيو ياكلوا تيقولوا لهم رشيد بوكادي معروف تما، عنده واحد السمعة تما في الحسيمه بلا كي عنده بوكاديوس مزيونين تما ورخاص. هذا دابا راه طلع في الاثمنه، شحال هذيك كنت يدير 1000 فرانك 1200، دابا راه كيدير 2 اورو 20 درهم. هذه كذلك في نفس البلاصة ديال هاد التصويره، نفس البلاصة مع انس وحمزة، ولكن في النهار اخر ما عقلتش فوقاش كان حتى هي انايا وقيله بدا كيخوى الحال. هادي كنت درتها نهار واش كنت ماشي ولا كنت ماجي من اسبانيا. المهم هادي عملتها في الباركو كما قلت لكم، ما بقيتش عاقل واش صورتها ملي كنت ماشي ولا كنت راجع. وهادي هاد التصويره هي اللي خلاتني انه نبقى نفكر فوقاش دخلت وفوقاش خرجت. هاد التصويره هادي بقيت عاقل بالضبط واش درتها، وبهاد التاكيطه اللي قلت لكم هي اللي دارت لي التناوي، فهمتي اللي كاين عام. انا واقيلا هادو هما التصاور اللي عندي هنايا اللي كنت باقي ما دوزتهمش. هادي كيما كنظن شي شهر 3 واقيلا قبل العطلة ديال فصل الربيع، ما عقلتش. المهم هادي كنت عملتها وقيلا، ولا بقيت عاقل، ولا بقيت باقي عاقل كنا خرجنا من مليليه كما تيقولوا اسبان. في هادشي اللي كان واقيلا هادو هما التصاور اللي عندنا. دابا غنبداو هنايا في 2016، هادو هما اللي ديال 2016 البكالوريا، 2017 عاود mix ما بين بكالوريا ونهار زيت البكالوريا. المهم الاخوان هنا فين غنخليو الفيديو نساليو هنايا، فيديو خفيف ظريف. دابا عندي ال record هنايا، ال recording عندي 11 دقائق، 10:55 10:56، 11 دقائق هي اللي غنخليوها تما. دابا نخليوها في 10 دقائق مع التقطاع مع المونتاج تخرج في ديك 6 ولا 7 دقائق ولا كاع 5. المهم فيديو خفيف ظريف ديال ال extra كما العادة، وهذا ما كان. نتشوفوا في الموسم اللي ماجي، وهلا.